السلام عليكم أصدقائي، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم طيبين. أصدقائي، اليوم راح أشرح لكم طريقة تحميل برنامج باب القرب وطريقة إنشاء حساب داخل هذا البرنامج. أول خطوة نسويها أن تدخل على الرابط اللي راح أترك لك إياه أسفل الفيديو وتحمل البرنامج من قناة التليجرام اللي خاصة بباب القرب. تدخل هنا وتحمل هذا البرنامج عن طريق زر التحميل هذا، تمام. بعد ما تحمل البرنامج تدخل عليه، راح يفتح عندك بهاي الطريقة. فأول خطوة تسويها انه تضغط كلمة تسجيل دخول، راح تفتح عندك هاي الواجهية، بيها طريقة، بيها إنشاء حساب وبيها تسجيل دخول. إذا عندك حساب قديم تكتب الإيميل أو رقم الهاتف وتكتب كلمة المرور وتسجل دخول، وإذا ما عندك حساب تضغط كلمة إنشاء حساب وتكتب هاي المعلومات، تمليها وتضغط إنشاء حساب، تمام. فمثل ما تشوفون هسه راح نملي المعلومات قدامكم. وهاي هنا نكتب ريمو مثلا، هنا رقم الهاتف. أنا راح أسجل عن طريق الإيميل، عن طريق البريد الإلكتروني يعني، فما أريد أسجل عن طريق رقم الهاتف، فنضغط على هذا المكان هنا بالضبط، تسجيل الدخول بواسطة الإيميل، حتى شنو يتحول عندنا بريد إلكتروني. نضغط عليها ضغطة واحدة ومثل ما تشوفون تحول عندنا بريد إلكتروني. راح أكتب البريد الإلكتروني الخاص بي. وبعدها نكتب كلمة مرور، تمام. كلمة مرور اختيارية، أنت تختار كلمة مرور بحيث تبقى حافظها وما تنساها أبدا. فراح أكتب كلمة مرور وأرجع لكم، فخليكم وياي. أصدقائي، بعد ما كتبنا كلمة مرور راح نكتب اسم المستخدم الإحالة اللي عن طريقه سجل الدخول بهذا البرنامج، يعني الشخص اللي شرح لك هذا البرنامج وعن طريقه سجلت، فيقول لك اكتب لي اسم المستخدم الإحالة مالته. فراح أترك لكم الإحالة مالتي أسفل الفيديو بأول تعليق، فاللي يحب يسجل عن طريق الإحالة مالتي راح أكون جدا ممنون من عنده حتى يدخل ضمن الفريق مالتي. فراح نكتب الإحالة مالتي، هاي مثل ما تشوفون قدامكم، هاي هي الإحالة مالتي. فاللي حاب يسجل عن طريق الإحالة مالتي أتشرف به إنه يكون ضمن الفريق مالتي. بعد ما ملينا المعلومات، الاسم الكامل، البريد الإلكتروني، كلمة مرور، اسم المستخدم أو الإحالة، نضغط كلمة إنشاء حساب. مثل ما تشوفون إن صار عندنا الحساب. يقول لك تأكيد الحساب، ضع الكود الذي تم إرساله لك. الكود شو يقصدون به؟ الكود اللي تم إرساله إلى الإيميل. مثل ما تشوفون هنا راح يوصلنا كود حتى نملي باقي المعلومات، تمام. لازم يوصلنا كود هنا حتى نسجل بيه دخول. فالكود مرات يتأخر بسبب ان التطبيق جديد وانه ضغط قوي على التطبيق، فانه حاولون انه ظل يتحدث بهاي لحد ما يوصل الكود، تمام. فراح اوقف الفيديو ثواني بين ما يوصل الكود واكمل الشرح. اصدقائي، بالنسبة للكود ما راح يوصل، تمام. فإذا راح أعطيكم طريقة التسجيل، فإذا الكود ما وصلكم إنه تضغط رجوع وتدخل من جديد للبرنامج، تمام. تدخل من جديد للبرنامج، تنتظر لحد ما يحمل، تضغط تسجيل دخول وتضغط عن طريق التسجيل دخول بواسطة الإيميل، تكتب الإيميل مالتك. تمام أصدقائي، تكتب الإيميل وتكتب كلمة المرور وتضغط تسجيل الدخول، فراح يفتح عندك بدون أي كود، تمام. مثل ما تشوفون فتح عندنا البرنامج، هاي مثل ما تشوفون فتح عندنا البرنامج. فكل اللي عليك تسويه إنه تضغط على هاي العلامة اللي مثل الساعة وتضغط بدأ. تفعل عندك عداد 150 نقطة يومية، يوميا يعطيك هذا العداد 150 نقطة. فهذا كل اللي بالبرنامج، وبيه نوب مميزات أخرى إذا حابين أشرح لكم إياها اكتبوا لي بالتعليقات حتى نكفي باقي الشرح. وبالنسبة لطريقة تسجيل وإنشاء حساب، مثل ما تشوفون شرحنا لكم إياها. فإذا عجبكم الفيديو أتمنى أنه تضغطون زر اللايك واشتراك وتعليق حلو مثلكم، وأشوفكم بفيديو ثاني. مع ألف سلامة.